واش فيها؟ واش والله الاخبار؟ الحمد لله يا ربي. لاباس الحمد لله. كرم قالوا لي تكاتلت مع واحد وقتها؟ البارح. ايه هذوك واحد الجماعة يامس ربعه. ايه. راك عارف normal يا حسرة في التفيم direct كاع مرة. كاش. غادي واش بيك ياك؟ شوف الاول عطيته بدبزه ياك، الزوج قلت لك راه ما التسليم كاع، واش بيك؟ حسرة. ما عاد بالي هكا. ايه هكا بروسلي هذاك بروسلي، انا علمته فنون القتالية واش بيك يا اخي. كاش. واه جاكي شان ذاك العام جاي انه طايح معايا، عطيته ب côte ما زدتوش كاع. Côte واحد ما زدتوش، انا نهضر معاك واش بيك؟ ما قلت لك هذيك هي. السلام عليكم. تعبر بالصوت. ها؟ تعبر بالجيب بتاعك. اصبر. زيد داك الوسطى. هذه هي الرجله انت، هذه هي. لا مش بعد ندير فيه راسي وخلاص، راك عارف هذه.